بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته، أبارك لكم ذكرى ولادة الإمام الجواد عليه أفضل الصلاة والسلام وذكرى ميلاد أمير المؤمنين، رزقنا الله وإياكم في الدنيا زيارتهم وفي الآخرة شفاعتهم. أتشرف بإلقاء قصيدة أخي الشاعر السيد أحمد العلوي بالنيابة، وذلك بعد وفاة والدته هذا اليوم، ورحم الله من قرأ لروحها ثواب سورة الفاتحة. مسرى إليك مسرى إليك وعطر الورد يعرجه، يفتش الغيب عن جرح يؤججه، يا رحلة الورد للمعنى ترافقه، نشوى الصعود وقوس الله منهجه، حتى إذا وصل العرش المعلى رأى ثوبا رقيعا وكف الله تنسجه، هنالك اتحدت أشجار جنته وفوح الحب للأملاك أترجه، وكان يملأ أقداحا مفرغة، وكان يطفئ قنديلا ويسرجه، يرق في راحتيه الماء منهمرا، ويمسك النهر مياسا يموجه، وكان مالك باسم المرتضى لهجا يشير للجمر أن هيا فيثلجه، وكان جبريل رحالا إلى جهة كونية حط في عينيك هودجه، من ظلمة الطين من أمشاج رملته حررت آدم حتى كدت تحرجه، أنا وأنت خرجنا عن مجرتنا لأسأل الوقت عن كون ستولجه، أنا وأنت وقفنا كنت تعكس لي ضوءا شفيفا وظلي كان يزعجه، بحر يشاغب أم بحر يهيج بنا كلاهما واحد وأنت تمرجه، يا نقشة الورد في حناء والدتي ويا علي بماء الهيل تمزجه، ويا فتاة تغني للتراب فما غنتك إلا انتشى عطرا بنفسجه، مثل العصافير في أعشاش نخلتها تخبئ الحلم تخبئ الحلم والتحنان يوهجه، كنا نخبئ حلما بين أعيننا وكان جفنا بأهداب يسيجه، تنوره دمعة المسكين توقده، رغيفه العطف والأيتام تنضجه، حرية الماء ماتت فوق بسمتنا بئرا معطلة ظمآ تنشجه، يا ساقي الحوض هبنا حزن ساقية تولسلت قلبك الورد يفرجه، من ذا يرنم للعصفور هدهدة بين الرياحين والأنغام تزهجه، من ذا يعلم هذه القفر أخضرها ينمو على يابس الأوراق عوسجه، من ذا يعيد لهذه الأرض دورتها تدور حيث أدار الكف دملجه، لا بد من دهشة تمتص ذاكرة الإنسان
حين نسى ما كان زبرجه دخان وجهك زيف أنت آكله فاخلع قناع كاذيب تهرجه يا أيها النطفة العرجاء من وهن هذه المقادير للأيام تحوجه عفريتة تلكم الأهواء ذات أنن ببندقية شيطان تدججه أبا التراب تصحرنا فكن شفقا يطل من شرفة الأمطار أبلجه لم يخلق الغيم إلا كي يكون أبا للزهر حيث رذاذ الغيث يخرجه تخضبت روحك الأسمى بمعرفة والناس بالجهل ما زالت تضرجه تزغرد النغمة الملأى بحسرتها لحنا شفيفا ولكننا نحشرجه لكم صرخنا بإذن الناي صرختنا ففز لحن نشازي نروجه زبيل قمح حصير شمعة دمعة ليل حزين وبعض الماء يبهجه ما زال رأسك يوحى في السماء لنا في حضرة الرب والأنوار تلهجه يا سيد السيف رأس من حنى أبدا لولا محمد في خم يتوجه محمد وآل محمد اللهم صل وسلم محمد وآل محمد. شكرا لشاعرنا الأستاذ أحمد هلال.